بسم الله الرحمن الرحيم. علم الإنسان ما لم يعلم. عايزين نعالج النهاردة بإذن الله تعالى، بفضل الله تعالى، نعالج الكحة المزمنة والسعال. كحة، ممكن واحد عنده ضغط عالي بيكون عنده كحة، يكون هو ده سببه، بسبب ارتفاع الضغط برضه الكحة. الكحة تتسبب في تمزق العضلات في البطن وآلام في القفص الصدري نتيجة الكحة. هنعالج الكحة المزمنة بكام صنف عطاري بإذن الله تعالى فيه الشفاء. هنجيب على بركة الله شمار، هرقسوس، زعتر، في حاجة عند العطار اسمها بلح كابلي، بلح كابلي أو اسمه إهليج، اسمه يعني ليه من اسمين، إهليج أو بلح كابلي. وهنحط معاهم زهرة البابونج رفع مناعة طبعا، وهنحط بذر كتان برضو لرفع المناعة، وقرنفل إن شاء الله، زنجبيل خفيف، معلقة زنجبيل، معلقة قرفة، على بركة الله نعناع برضو إن شاء الله، أو ورق جوافة، مع زيت حبة البركة. هتغلي وتصفيه وتشرب وتحط معلقة زيت حبة بركة، بفضل الله تعالى لا حساسية صدر ولا كحة، إن شاء الله يكون فيها الشفاء بإذن الله تعالى. شافاكم الله وعافاكم، مع طبيب الأعشاب الحاج عادل الجندي.